السلام عليكم. فيديو جديد. الفيديو ده هنتكلم فيه عن اكل العصافير في الصيف. دي حاجة مهمة عشان العصفور لازم يبقى في الصيف، يعني ايه، زي جسمه جاف شوية، ما ياكلش حاجات كتير. يعني هنفهمكم دلوقتي انا في العصافير اللي انتوا شايفينها دول 4 تجواز، وفي تحت الزغاليل. انا بجيب 5 كيلو. 5 كيلو دول انا بحط 2 بلكم، 3 فرارس، او 3 فرارس و2 بلكم. تاني حاجة يعني مش حاجة تاني يعني، بس حاجة عشان ايه ما تتعبش العصفور. تغير المية مرتين في اليوم، اهم حاجة. احنا كنا قايلين الاول مرة، دلوقتي في الحر اللي احنا فيه ده اقل حاجة مرتين. لو عايز 3 4 5 6 7 8، لو كل 5 دقايق تغير لهم المية مفيش اي مانع، لان الجو حر جدا والعصفور بيبقى عايز يشرب. ومثلا لما بيقع منه فوائد اكل وبيعمل بكتيريا وحاجات زي كده، احنا عايزين نتجنب المشاكل دي. انا كان عندي مشكلة بقى حابب اشاركها معاكم، طلعت الناس صحابنا وادوني الحل ليها وجاب معايا نتيجة. ناس انا واثق فيها وهم عارفيني وانا عارفهم، فانا مكنتش عايز حد يقع في المشكلة دي. فانا هديكوا الطريقة دي ان انتوا ايه، لو حد وقع في المشكلة دي تحلوا بيها بنفس الطريقة. انا ضامن الطريقة دي ان انا جربتها. انا عامل مزرعة غير العصافير اللي انتوا شايفينها دي، فطلعت لقيت 7 8 تجواز عصافير ميتين. طب ايه الحل؟ كلمت واحد صاحبي، يعني هو زي اخوه الكبير، قلت له بعد اذنك حصل معايا 2 3 4. قال لي خلاص انا جاي لك. جاب معاه بخاخة فيها حبة مية، مليتله مية من الحنفية عادي. مسك كل عصفور بيبخ عليه بختين 3. بقول له طب ده ليه؟ انا ما كنتش يعني، انا فاهم في العصافير، بس مش كان حر للدرجة دي، ما اتعاملتش معاهم في حر زي كده. فهم اكيد ناس خبرة فعارفين الكلام ده كله. يعني يا ريت كل واحد لو حس ان عصفور تعبان وكده، في يجيب بخاخة املاها مية من الحنفية عادي، وبختين 3. اهم حاجة بقى ان انت ايه، ما تدومش فيتامينات كتير. يعني فيتامينات ايه؟ عشان الفيتامينات وفي الحر ده بيتعب جسم العصفورة. تاني حاجة ان احنا منأكلهمش خضرة. دي كانت اخر حاجة. حابب اقول لكم ان احنا هنتكلم في عصافير الكوكتيلات. دي كده بقى هننتقل لمستوى اعلى، اللي هو ان مثلا نتكلم في الكوكتيلات. هنبدأ بقى زي ما بدأنا في العصافير الاسترالي او البادجين، ناس كتير بتسميها كده، وعصافير بقى اللي هي الغالية وبتعدي والكلام ده كله. في النهاية انا عايزكم تشوفوا الفيديو ده عشان تشوفوا ايه شروط المسابقة، ويا رب تحققوها. دلوقتي حابب اقول لكم سلام.